اهلا بكل حبايبنا. في ظل غلاء الاسعار وجنون سوق السيارات، تعالى يا صاحبي جنبي كده عشان هقولك اللي محدش هيقولك عليه. ازاي تشتري عربية بعيدا عن التجار بالسعر اللي انت عاوزه. واكيد هيعجبك نوع من انواع العربيات اللي هقولك عليها. اول عربية فيات 127. العربية دي فعلا جميلة، اثبتت نفسها على مدار سنين وسنين، واي تعديل ليها بيضيف لها جدا في الشكل ويخليها كده شبح في نفسها. لو انت شباب وعايز حاجة تميزك، هات العربية دي وعدلها. سعرها بيتراوح من 10,000 ل 20,000، والمتوسط 15,000. المتوسط اللي بقولك عليه ده يعني انسب سعر تشتري بيه. انك هتشتري باقل من كده يبقى العربيه فعلا محتاجه شغل، فبتشتريها بسعر القليل ده. واعلى من كده العربيه فيها متخدم عليها شويه، يعني فيها مثلا كراسي جلد، جنوط، حاجه تانية. الكلام ده بيزود في سعر العربيه. لكن المتوسط هو السعر العادل اللي المفروض العربيه تبقى ده السعر الحقيقي بتاعها. تاني عربية معانا فيات 128. العربية دي لازم كل راجل جدع دلوقت من أيام طفولته. عربية كده أسطورية وما نقدرش نتخيل شوارعنا من غيرها، والتعديل فيها بيفرق جدا. يعني لو عدلتها وصرفت عليها هتحسها موديل حديث كده في نفسها. سعرها بيتراوح من 10,000 ل 35,000. أنسب سعر ليها من 15 ل 25,000 على حسب حالتها. البيجو تالت حاجة معانا. في انواع كتير بيجو سعرها رخيص، لكن موديلاتها مش معروفة في السوق ولا للصناعية. عشان كده هرشح لك موديلين بس منهم، ودول عربيات الاسد. اول موديل بيجو 504. بيجو 504 عشق للكيفة. العربية دي اثبتت نفسها جدا بسبب صلابتها واعتماديتها. سعرها بيبتدي من 20,000 ل 50,000. متوسط السعر من 30 ل 40,000. طبعا في بقى اللي بيقول لك بيجو 504 ب 80,000، وانا بقول لك مالكش دعوه بيه، ما تحطش في العربيه دي اكتر من 40,000 جنيه. تاني بيجو معانا بيجو 505. عربيه كده ستايلها مختلف، من اجمل العربيات اللي موجوده في موديلات البيجو. سعرها بيتراوح من 25 ل 50,000. ممكن يزيد طبعا في حاله ان العربيه مش محتاجه مصروف ومتخدم عليها، وسعرها ممكن يوصل ل 65,000 لو متخدم عليها. اما رابع عربيه فيات تريتمو. العربيه دي مألوفة جدا وعارفينها، وسعرها بيتراوح من 15 ل 30,000. خامس عربيه معانا فيات 131، ولو ريتمو مألوفة ومعروفة فالعربيه دي اكتر منها، عشان ليها تاريخ في السوق المصري. وسعرها بيتراوح من 20 ل 40,000، ومتوسط سعرها من 25 ل 35,000. سادس عربية معانا فيات ريجاتا، ودي توأم شاهين، ستايلها مختلفش عنها كتير، وسعرها من 25 ل 40,000. سابع عربية معانا، ما يصحش يعني أكلمك عن ريجاتا ونسيب أختها الشاهين. سعر الشاهين من موديل 97 ل 2000 من 35 ل 50,000، والمتوسط من 40,000 جنيه لحد 45,000. لكن سعرها طبعا ممكن يوصل ل 65 لو حالتها كويسة. تامن عربية معانا هي فيات اونو. عربية كده كان ليها الشنة والرنة زمان. كانت في وقت من الأوقات بتيجي في دماغ أي أب عايز يجيب عربية لابنه. سعرها بيتراوح من 35 ل 50,000، وسعرها بيزيد عن 50,000 في حالة إن العربية حالتها كويسة. يجي بعد كده اللادا، تاسع عربية معانا. سعر اللادا بكل موديلاتها من 20 ل 50,000. أنسب سعر من 30 ل 40,000، وبيزيد لو حالة العربية زي ما قلت لك كويسة أو موديلها أحدث. عاشر عربية معانا بي ام دبليو موديل 83، ودي عربية بيحبها أي شبح. عربية كده شكلها هجومي وعصري ومختلفة جدا في نفسها. سعرها بيتراوح من 30 ل 40,000، وده السعر العادل ليها. متوسط سعرها من 35 ل 45,000. طبعا سعرها ممكن يزيد على حسب كم التعديل اللي فيها. اما اخر عربية معانا هي دايو ريسر، ودي سعرها من 40 ل 50,000. ومن الاخر كده منصحكش بيها في حالة انك مش عارف عنها كتير، ولو عايز تعرف تفاصيلها تابع الفيديو الخاص. نيجي بقى لأهم نقطة في الفيديو، اجيب منين العربيات دي بعيدا عن سوق السيارات اللي مليان تجار. وده هيحتاج حلقة كاملة عشان ما كروتكش معايا. هحاول اسيب لك لينك الحلقه في الديسكربشن اللي هو الوصف، لكن باختصار ده هيكون عن طريق ابلكيشن بيع وشراء سيارات. هعرفك في الفيديو ده ازاي تقدر تشتري بشكل احترافي يخليك تكسب في اي عربيه ممكن تشتريها بعد كده. وبكده احنا خلصنا الفيديو، اتمنى تكون استفدت. سلام يا وحش.